تبعيني في هذا الفيديو، تبعيني تسمعي اللي غينفعك. دبيني وقولي ما كاينش هذا الشيء، تشكي وتبكي واللي فيك ما هناك. مرات كنوقفوا، عيينا كنوقفوا، اكتئاب كنوقفوا، ملينا كنوقفوا، حطمتوا الرقم القياسي، كتسناو يصفقوا عليكم. ما كنديروش attention، ما عندناش frein à main، ما كنضبطوش السرعه، ما كاين غير الله يعطيك الصحه. عاد تشدي العكاز وتبقاي ديري ها، وكتسائلوا مالنا كنشرفوا دغيا. اختي الحبيبة، لا يوريك حالتي، فيا واحد الوجع كيقطع فيا، ظهري راسي. ما شكيت عليك اختي الحبيبه، راك عارفه ملي كتجيك العادة الشهرية، الخبار في راسك راكي مجربه. راسي اختي الحبيبة شداني واحد الشقيقة، حزمتو باتزي في حياتي، راسي بحال البيضة. شربت واحد Doliprane ولكن ما دار ليا والو. لا اله الا الله اختي. ايه واش غديري، هذا هو المكتاب، ما عندنا منه هروب حنا العيالات. راسي وظهري ما شكيت عليك اختي، راكي مجربه، اخبار في راسك. لكن انا وجهي وجه تماره، واخا فيا les règles، انا موسخه. نمشي للحمام ملي تسالي مني غنمشي نوض ندردك على داك البيت الكلاس، داك الموكيط ولا حالته، نطلعوا للسطح نصبنو، وغنصبن الطليمطات، وعلى ما ينشفوا الطلامط وينشف الموكيط غنسيقو، نهز هذوك السدادر اللي ما عرفتش شحال فيهم من كيلو، على ما ينشفوا الطلامط والزربيه غادي تهوى البيت وتشمش، راه فيها ريحه l'humidité، راك عارفه حنا في مدينة فيها البحر. ايوا واش غديري، ايوا الراحة ما كايناش، اش غنديرو؟ اخواتي في الله، هذا هو حالك ملي كتكون فيك العادة الشهرية. فيديو خاص للنساء فقط، الا كان شي راجل كيشوف فيا هذا الفيديو يعني كيخص وكيهم النساء، لان المحتوى ديالي اصلا ديال النساء، ولكن هذا الفيديو بالاخص كنخاطب فيه النساء. هذا هو حالك اختي الحبيبة، ما تقوليش ليا كذبتي اختي سميرة، ولكن جيت في هذا الفيديو بغيت نقول لك فين غاده، فين غاده يا الهبيله، فراني شوية. انا عارفك حادقه ما شاء الله، ولكن كتعرضي حياتك للخطر، وجهك وجه تماره. مالك اختي الحبيبة، تبعيني في هذا الفيديو، تبعيني تسمعي اللي غينفعك وتفيقي من هذاك النعاس راك طولتي فيه، فيقي من هذيك الغفلة اللي انت فيها اعوام. هذا هو حالك ملي كتكون فيك العادة الشهرية، وكتدبيني وقولي ما كاينش هذا الشيء، تشكي وتبكي واللي فيك ما هناك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ أحوالكم طيبة؟ نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم فيديو ديالي في أتم الصحة والعافية. أختي الحبيبة، فين هما لايكاتك؟ فين هما تعاليقك الزوينة؟ راني كنتسناهم. مرحبا بكم في فيديو جديد، حلقة جديدة كيف العادة، حلقة متميزة كتقيسك وكتهمك وكتخصك. المهم كنقول لك مرحبا بك. الا كنتي اول مرة كتشوفيني اشتركي في القناة، فعلي زر الجرس باش يوصلك اي جديد. اختي الحبيبة، المحتوى ديال اختك سميرة ولا ديال القناة ديالها هي والمتتبعات ديالها هو اننا نمشيو بعيد بالاسر ديالنا، بالصحة ديالنا، نحاربوا الفساد، نحاربوا الطلاق، نحاربوا بزاف ديال الامور. هذا هو المحتوى ديالي، عطيتك فكرة عامة اختي الحبيبة، كل ما يخص المراة غتلقايه في هذه القناة ان شاء الله باذن الله. وبارطاجيها مع حباباتك وصحاباتك الا كنتي كتشوفي انها كتستحق المشاهدة والمتابعة. على بركة الله، جيت اليوم ونجبد لك هذوك الودينات لانني شفتكم بزاف منكم كطيحوا في بعض الاخطاء اللي ما فهمتش اختي الحبيبة. اجي تبعيني في هذا الفيديو. واش فراسك اختي الحبيبة التغييرات اللي كيوقعوا ملي كتكون فيك العادة الشهرية؟ بزاف ديال الاعراض، كتكون بزاف ديال التغييرات على حسب الهرمونات وعلى حسب الجسم ديالك. كتكون انخفاض في درجة الحرارة، انخفاض ضغط الدم اختي الحبيبة، كتكون احتباس الاملاح، كتكون ارتخاء العضلات، الجسم ديالك كتحسي به مرخي، ما عندوش الطاقة باش يدير الجهد، ما عندوش الطاقة باش يدير داكشي اللي موالف كيديرو. قبل ما تجيك الحيض كيكون عندك الجهد، تخملي، تجفي، تسيقي، ما عرفت شنو كديري. ولكن ملي كتجيك الحيض اختي الحبيبة، الطاقة، العضلات ديالك كترخى، ارتخاء العضلات، بزاف ديال الحوايج اختي الحبيبة. ولكن كما قلت لك ما فهمتش اختي الحبيبة، انتي بعقلك ناضجة، انسانه كبيرة، واعية، مثقفة وقاريه، وتقدري ما تكونيش قارية ولكن راه الدنيا هي اللي كتقري. ما عمرك تسالتي واحد السؤال، علاش الدين ديالنا اسقط عنا 3 اركان من اصل 5؟ أركان الإسلام 5، ولكن الإسلام ديالنا والدين ديالنا أسقط عنا 3 أركان من أصل 5، اللي هما الصلاة، الصوم، الحج، يعني ما يعادل 75%. ولكن انت اختي الحبيبة، الدين أسقط عنك الصلاة والصيام والحج، ولكن انت كتعمريه بشي حوايج اخرين. راه اي حاجة جات في الدين ديالنا ما كيجيبهاش الله سبحانه وتعالى هكاك، لان الله هو اللي خلق هذا الجسم، عارف التركيبة ديالو، شنو محتاج، شنو خاصو، شنو اللي يقدر يديرو. ما عمرك تسالتي هذا السؤال؟ علاش ربي اسقط عنا هاد الثلاثة، الصوم والصلاة والحج؟ لانهم فيهم مجهود، فيهم مجهود. يعني اختي الحبيبة، خلاصه القول، ملي تكون فيك les règles ولا العادة الشهرية راكي مريضه، راكي بحال النفيسة، ولكن بواحد المعدل اللي كيكون منخفض شوية. انتي بحال النفيسة اختي الحبيبة، جلسي تصنطي العظيمات اختي الحبيبه، شدي الارض اختي الحبيبه، مال وجهك وجه تماره اختي الحبيبه، مالك اختي الحبيبة اللي فيك ما هناك، غتنبشي، غتنوضي، غتجفي، غتهادي. نتوما حتى كتكون فيكم les règles عاد كتبان لك انه خاصك تنوضي تجفي وتسيقي، وخاصك تدرتكي على الدار، وخاصك هادي وخاصك هادي وخاصك هادي وخاصك هادي. انتي ما واعياش، ما عارفاش بقيمة صحتك، ما عارفاش بقيمة صحتك. انا غادا للحمام، غادا للحمام، ايوا صافي، يعني خصني نتوسخ pro max، خصني نكون موسخانيت، حيت انا غادا للحمام بلاتي نبرد هوايشي وغدايدي في الوسخ، في التخمال وفي الغبرة وفي كل شيء. لانني علاش؟ لانني بمبرر انني غادا للحمام غادا. اختي الحبيبة، اش هاد المنطق؟ اش هاد المنطق اختي الحبيبة؟ قراو شويه، قلبوا شويه. تاع فترة الحيض عاد كتبان لك التخمال كما قلت لك بمبرر انك غتمشي للحمام. ايوا حنا الا بغينا نمشيو للحمام خصنا نمشيو موسخين نيت، يبان لك التخمال، الجفاف، هزان ديال الثقل، بلاتي نصبن هادي، بلاتي نشتف على هاد المانطا، بلاتي. مالك حساب لك راسك انت فاندام ولا شنو؟ راكي انت غير دم ولحم وعظم. وكتسائلي بعض المرات علاش شرفت قبل الوقت، علاش انا هادي، علاش انا هادي، علاش وليت. كيكون عندك السن ديال 30 سنة ولكن الركابي ديالك ديال وحده عندها 75 عام، الظهر ديالك ديال وحده عندها 60 عام، مع انه يلا عندك 25 سنة. بحال دوك الركابي فايت تستعملهم شي حد تمات وخلاهم لك، استغفر الله العظيم. انت اختي الحبيبة وجهك ماشي وجه انك ترتاحي وتبقاي ليا مكسله داك النهار الاول وتبقاي مجبده وتعيطي لزمانك، الو راه فيا الوجع، الو جيب معاك شي سندويشات للغدا، راه ما فيا اللي ينوض وتفشي، راه تشهيت هادي كما قلت لكم بحال النفيسة، راه تشهيت الشكلاط. انت ماشي من هذوك العيالات اللي كدير حتى هي شي كويس وتشرب شي حاجة سخونة، البابونج، ها اللويزه، ها الزعتر، ها انت لا، وجهك ديال التيد وجافيل والحكان وصاني كروا طول العام، طول السنه، طول ايام الاسبوع. مالك اختي الحبيبة؟ كاينه اللي غتقول لي واختي سميرة والله ما كيحس بيا راجلي، هاي غيجيب ليا سندويشات، غيجيب ليا تتي، غير سيري سكتي. شي راجلي انا راه ما كيعذرني، ما كيحس بيا، ما حتى حاجة. وراه بالسيف اختي، راه كتكون فيك واصله فيك العظم، كتكون داخلك الموت وكتنوضي كتجفي وتحكي. الراجل نهار طيحي تما راه ما يبقاش يتيقك، لانك ولفتيها ليه. ولدك علاش ربيتيه وراجلك علاش ولفتيه؟ وكنقولها لكم دائما اختي الحبيبة، وجهك اختي الحبيبة ماشي ديال انك تكسلي وتجبدي وفيا الوجع، طيبوا لي الخزامه، طيبوا لي عفوا البابونج، طيبوا لي اللويزه، طيبوا لي الزعتر، ويجي الفطور حتى لعندك في البيت. ولا وجهك انت غير الا ما شميتيش ريحه سانيكروا وجافيل بحال شي وحده مقطوعة. الا ما شميتيش ريحه سانيكروا وجافيل في حالتك وتشوفي شي طبعه ديال جافيل في بيجامتك وهذا ما كترتاحيش. وجلسوا تصنتوا لعظامكم، تصنتي للمرض ديالك اختي الحبيبة، تعلموا تصنتوا للمرض ديالكم، ما فيها باس. راه les règles ولا الحيض كتجي مرة في الشهر، هذيك مرة في الشهر ما نطيبش الغدا انايا، يجيب سندويشات ولا تيجي هو يدير غير بيض ومطيشه، باش ما كان، باش ما نعديو، باش ما كان، ما عندناش المشكل. نتوما لا، كديروا اي حاجة في فترة الحيض وكتاكلوا اي حاجة. عرفتي شحال ديال الاملاح كتخرج من الذات ديالك، الكريات الحمراء، بزاف ديال الحوايج. بحثي على هذه المسالة اختي الحبيبة، شوفي الاطباء اش كيقولوا. وكما قلت لك الدين ديالنا وشاف فينا الله سبحانه وتعالى، ربي الحبيب شاف فينا من هذه الناحية، ولكن حنا ما عذرناش روسنا. وكتقولي يا راجلي ما حاسش بيا، الا انت اصلا ما حاساش براسك كيفاش بغيتي شي واحد اخر يحس بيك؟ ها خصوصا هذيك اليومين الاولى عطي الراحة لراسك اختي الحبيبة. كاينين النساء اللي عارفين بقيمة صحتهم وعارفين بقيمة روسهم وكيقدروا روسهم، اش كيديروا؟ كتكون فيها الحيض كتشد repos من الخدمة مع انها خدامه على برا، انت راه غير في الدار ولكن اللي فيك ما هناك. ما تقدريش تجلسي، ما تقدريش تكاي بحالك بحال عباد الله، شي حاجة كتبقى دير فيك. ها لا اختي الحبيبة، ما ديريش اي حاجة في فترة الحيض وما تاكليش اي حاجة. كلي اللحم، كلي كفته، كلي ال dessert، كلي شي حاجة اللي غتعوض، شي حاجة اللي غادي تعوض، شي تقيوتات كما كنقولوا، شوية acajou، شوية هذا، شهيتي تتي شوية الشوكولات، تتي طبوحطي شويه، تتي كولي اي اح فيا الوجع. مالك اختي الحبيبه، انت ما تعرفيش لهادشي؟ وتجي تقولي لي ظهري، اي كركابيه، اي جنبي، اي راسي، اي هادي اي هادي. وعلاش ما كتجلسيش تصنتي لهاديك اي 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 اللي كتقولي؟ علاش اختي الحبيبه؟ كتسناي الجائزة ديال ولا بلاكه ديال حادقه يركبوها لك. كتموتوا على هذا اللقب، بزاف النساء كيموتوا على هذا اللقب. ورخفي فيك النفس، رخفي فيك النفس، حيت الا ما رخفتيش فيك النفس ولا ما عرفتيش تعاملي مع فترة الحيض، راه غتكبرك واحد 40 عام للقدام ولا واحد 20 عام. غتكون عندك مثلا 30 عام ولا 35، غتباني بحال عندك 50 و55. كما قلت لك ركابك انتي 25، ركابك ديال شي وحده عندها 65. بعض الناس كتحسي بالاعضاء ديالك بحال ماشي ديالك، ما كيناسبوش l'âge ديالك. علاش؟ لانهم واكلين العصا. مالك اختي الحبيبه؟ من اي صنف انت؟ كترجلو وتهزو السدادر وتطلعي الموكيط في الدروج حتى لل troisième وشتف شتف شتف محدا فيا باش نمشي للحمام. اختي نمشي للحمام راه ماشي ضروري صافي، ونزيدك خلاص، نزيدك خلاص من هذيك الحركة وقوه الخصه اللي ما كيدوش، قوة الحركة وداك التخمال وداك الشيء. وكتقول لك وتا نهار السبت نمشي، هي راه جاتها نهار، جاتها مثلا نهار الاربعاء، كتقول لك حتى السبت ولا حتى الحد عاد نمشي للحمام. تبقى بهذاك الوسخ وبهذاك العرق ديال هذوك الايامات كاملين. راه واخا دوشي في فترة الحيض اختي الحبيبه، ولكن ندوش، ما نطولش في الدوش وما يكونش سخون بزاف. ندوش، ندير gel douche ديالي، ندير déodorant ديالي، الرويحه ديالي، نصبغ ضفيراتي لانني ما غنصليش، نقد شعري نمشطو نقادو نسرحو، نلبس شي بيجامه زوينة باش يدخل راجلي يديرها. حاشاكم حاشا وجوهكم. كاين هادشي اللي كنقول اخواتي في الله ولا ما كاينش؟ انا هادشي راه كنشوفو حتى في المحيط ديالي. حتى انا كنت من هاد النوع شحال هادي، كنشوف كتكون فيا ونوض شتف يا ما تشتف، شتف يا ما تشتف. لا اختي الحبيبه، لا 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 لا، stop. وكتشوفي شي وحده مثلا كتعطي الراحة لراسها، خصوصا في هذيك اليومين الاولى، لان les règles كتكون كثيرة، وخصوصا اللي كتجاب الوجع. واخا ما يجيكش الوجع راه كيكون الالم المفاصل، كترخاي، كتعياي، الهرمونات، النفسيه، ال moral، كتكوني على سبه. نمشي انا هاد الشيء كامل نزيد عليه تماره ونهز السدادر ونستقل ونصبن ونحك ونجر ونخمل وندير. لا اختي الحبيبه، الشهر كامل، العام طويل كما كنقولوا، الشهر راه فيه 30 يوم ولا 29 يوم ولا 31 يوم. اللي غير كتجيني مرة في الشهر، هذيك المرة ملي كتجيني نخليها تدوز بسلام، نحافظ على صحتي وعلى نفسيتي. انا اصلا محتاجه يعني الاهتمام في هذيك الفتره. حنا لا، وملي تجي شي وحده تقول لك راجلي ما كيعذرنيش، ما كيحسش بيا، وانتي براسك انتي ما حاساش براسك، كتسناي من الناس اللي دايرين بك يحسوا بك. ما تولف عادة ما تحيد عاده. اختي نهار تكون فيا نصبح ناعسه، اليوم راني repos، اليوم راني repos، خصوصا الا صادفات ال week-end ولا هو كان جالس ولا صيفط ليه message قول ليه راجلي العزيز زماني راني تشهيت الساندويتش ديال الكبده ولا ديال الكفته، وجي معاك للدراري راني راك عارفني ما قداش نوض. انتيا لا، الجلالي مسيطر عليك في وقت الفرح، في وقت القرح، في وقت المرض، ديري راسك ها كاين غير مقفضه والتزاره ولا الطابليه وحازمه والقندوره والعكفه، حك يا ما تحك، جر يا ما تجر. عرفتي هذاك المصطلح ديال الحداقه ما كيوصل فين وما كيدير حتى حاجه. وهذوك الناس اللي انت كتشقي عليهم وكتخدمي عليهم، احتسبي يعني داك العمل اللي لوجه الله، هما دوك الناس ما عمرهم ما يقولوها فيك زوينه، سوا كنتي مع ناسك، سوا كنتي في داركم، سوا كنتي عارفي بقيمة راسك باش الناس يعطيوك قيمه. انت اصلا ما عطيش قيمة لراسك، تصنتي لعظامك، تصنتوا للمرض ديالكم. حتى المرض ما بقيناش كنتصنتوا ليه، ما بقيناش كنعرفوا شنو هو المرض. علاش؟ لاننا ما كنجلسوش، ما كنعطيوش الراحة لروسنا. الشقا راه ما كيساليش، التماره ما كتساليش، ولكن صحتي نهار تسالي غنشد دارك ما يعقل عليا حتى واحد. يا اختي علاش هادشي كامل؟ علاش هاد التماره وهاد المجهود كامل؟ السيف اختي الحبيبة ما يعذرك الراجل، نهار تقولي ليه مريضه ما يتيقكش، واخا يكون شي مرض عادي. واش فهمتيني اش بغيت نوصلك اختي الحبيبه؟ علاش انتي وجهك ماشي ديال تشدي واحد الكويس فنجان tisane كما كيقولوا، تبقاي تشربي، تشدي لك واحد الركنه في الصالون، شي مينطه رقيقه زوينة ورطيطبه، ونسرح رجيلاتي، لبس شي بيجامه تكون سخيخنه شويه، نشرب شي مشروب يكون سخون، وشاده ليا شي فيلم ولا شي حاجة ولا شي دروس ولا شي حاجه، ونتكا انا روب تصنت العظامي ونحس بهذاك النهار كيف فين داز وفين مشى. فيا الوجع نوض نصوب شي حاجه، شي عشوب، شي حاجه. نتوما لا، ما شاء الله تبارك الرحمن اللهم بارك، كاينش بحالكم زعما في الحداقه، راه حطمتوا الرقم القياسي. كتسناو يصفقوا عليكم. رديتوا البال، حنا ما كنتصنتوش للمرض ديالنا حنا العيالات. الراجل ملي كيمرض كي كيكون المرض ديال الراجل ماشي بحال ديال المراة. الراجل ملي كيمرض كيجلس كيتصنت لعظامو، كيشد congé، كيمشي يدير شهادة طبيه، كيجي كيبدا يطبوحت، ديروا لي هادي وجيبوا لي هادي وهادي، بحال النافسه. حنا العيالات لا، مرات كنوقفوا، عيينا كنوقفوا، اكتئاب كنوقفوا، ملينا كنوقفوا، ما كنعطيوش الراحة لروسنا. كنتسناو شي قانون يجي يعطينا الراحة. الراحة الا ما عطيتيهاش لراسك ما كاينش اللي غيعطيها لك. ولا ولفتي للزوج ديالك ووليداتك والاهل ولا الاهل ديال الزوج اللي معاهم انك ديما حاضره مضمونه، نهار كترجعي للور كتسمي خايبة وما غيعذروكش وما غيحسوش بك. داكشي علاش بغيت نقول لك ضبطي السرعة ديالك اختي الحبيبة، ديري frein à main كما كنقولوا، وضبطي السرعة ديالك وعرفتي كيفاش كتصرفي، لان هادشي باش غاديين راه ما غاديش يسلككم وما مخرجكم، غيديكم غير الهلاك لا اكثر ولا اقل. ما كايناش شي حاجة زعما اللي واو. ما تموتيش عليا على داك اللقب وتبعية، جريه ما تجري ديال الحداقه، تي حادقه تولا تبارك الله حادقه، حادقه انا حادقه راسي، ولكن ماشي على ظهر صحتي، ماشي على ظهر النفسية ديالي، ماشي على ظهر بزاف ديال الامور. دير داكشي اللي قديت عليه صافي ونحبس. ماشي انا غادا للحمام غادا بلاتي، مالك اختي الحبيبة؟ شحال ديال الحمام؟ ها 13 درهم، 15 درهم. غنخمل ما حدي غادا للحمام، غادا للحمام. سوا مشيتي للحمام، سوا غتغسلي في البيت ديالك الانسان، يعني العيالات اللي كيمشيو للحمام، سوا غتغتسلي في دارك، راه خفيفك النفس اختي الحبيبة. ديك اليومين الاولى ديري غير شوية ولا ما ديري والو، تتي اختي الحبيبة تفشي شوية، ضربي لك شي رفيسه اللي لقيتي اللي يديرها لك، كولي الدجاج البلدي، عوضي داك الدم اللي كيخرج منك، كريات الحمراء، الاملاح، بزاف ديال الامور. الا ربي عفانا من اننا نصلي ونصوم ونحج في هذه الفترة، يجي شي واحد يبزز علينا نشقاو، ما كايناش هذه اختي الحبيبة. وغتكون شي مرة في المحيط ديالك كتشوفيها كتقولي وا كطبوحت، كاع كتجينا ايوا كطبوحت، ماشي كطبوحت، هذيك هي اللي فاهمه الحياة مزيان وعارفه بقيمة راسها وبقيمه صحتها ودايره الشر راسها. ماشي انت العام اللي جاي يلقاك شاده دايرة العكفه، سانيكروا، جافيل، كراطه من ورا ظهرك نهار كامل، جريه ما تجر، حك ما تحك. لا اختي الحبيبة، اللهم طبوحيت ولا هاد الحالة اللي انت فيها. من اليوم ان شاء الله باذن الله من ورا هاد الفيديو اختي الحبيبة بغيتك تبدلي لي هاد الهبال، داك الهبال حيديه عليا. فترة الحيض عطي الراحة لراسك، ماشي ضروري ديري داك المجهود اللي مولفه كديريه. الذات ديالك ما كتقدرش انها دير مجهود بدني، هرموناتك مخربقين، نفسيتك ماشي هي هذيك، ونزيد الضغط ديال الشقة تا هو على هادشي كامل. فين غنولي انايا؟ يديوني للسبيطار ديال الحماق من هنا لواحد 10 سنين. لا اختي الحبيبة، عارفي بقيمة صحتك، راه غيجي واحد النهار وليداتك كل واحد غيشوف راسو، كاين اللي غيخدم، كاين اللي غيتزوج، كاين الراجل حتى هو غيشوف راسو، غيشد التقاعد ديالو من القهوة للدار، يضرب لك شي قميص ولا شي فوقيه، يفطر، يمشي يتقهوى، يجلس تما. انت ديك الساعة غتشدي العكاز وتبقاي ديري ها. كتسائلوا مالنا كنشرفوا دغيا، ما رديتوش البال العيال كيشرفوا دغيا. شحال من واحد كنتلاقى معاه انا كنشوفو كنشوف مرتو، كنتسائل كنقول يا مرتو كتبان كبر منه، عيات والظهر تحنا وبزاف ديال الامور. علاش؟ لاننا ما كنعرفوش بقيمة صحتنا، ما كنديروش attention، ما عندناش frein à main، ما كنضبطوش السرعة، ما كاين غير الله يعطيك الصحة. ايوا اختي الحبيبة كتلقاي الراجل باقي فيه ما يتزوج ب5 6 وحدين اخرين، والمراة مسكينه فمها وظهرها محنيته للارض. ايوا صافي اختي الحبيبة، نزيدو تماره على الوحام وعلى الولادة وعلى الرضاعة وعلى الصهير وعلى. يعني العادة الشهرية وعلى هادي ونزيدو ثاني تماره. عرفي بقيمة صحتك، راه ما كاينش اللي يجي يقول لك فلانه داكشي اللي كديري راه ما مزيانش، بالعكس غيقول لك تبارك الله واخا فيها العادة الشهرية كتنوض وكدير وكدير وكدير. حبسي هاد التصرفات. الى هنا غنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، التعاليق الزوينة. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. في امان الله.